مساء الخير عليكم. عاودت وليت عندي شويه la crème في يدي، ريحتها تاع la vanille. على بالك من تجي l'Europe تتحضر، تولي قريب كالمدامة، على خاطرش تولي دايما تكاكا بروحك، دير la crème، دير صوالح كيما هكا وكلشي. في الجزائر زعما معليش، الجزائر الراجل كيما قلت لكم واحد العام، الجزائر الراجل معليش يليق يجي شويه كيما نقولو حنايا rustique، زعما خشين وخانز وكلشي، زعما هكا الرجله، l'expression تاع الرجله عندنا في الجزائر تمشى كيما هكا. اش بغيت نقول لكم؟ على بالكم العام اللي فات كنت كاع، ماشي العام اللي فات، اليومات اللي فاتوا هذه الظهر رانا عايشينها هنايا في يوتيوب. غادي يجي واحد النهار راني معاكم كيما هكا، غادي نشبن وندير دراري ويديروا هما تانيك الدراري وكلشي، ومن بعد نموت ويجي كيعيطوا له، يجي واحد هكا من les descendants تاوعي نقولوا، يجي هكا في كاميرا ويقول لكم ماد ماكس دايما الله، نحن نكونوا كاع شوابين حنا. الاخر كيعيطوا له نانوك، غادي يشبن وشعره يطوال اكثر من هاك، غادي حشيشه، يدير اللحيه ويضرب الجيتاره، راكم فاهمين. غادي كيعيطوا له Cro-Magnon باش يكملوا له كاع السيديات، راكم فاهمين، ماشي السيديات، الاسطوانات، يخدم الاسطوانات Cro-Magnon. شي بغيت نقول لكم دروك، قلت لكم كنت autiste. علاه كنت autiste؟ كنت ما نستغلش les vidéos تاع الاخرين، والله ما تامنوش، كاين بزاف ما يامنش، يقول لك يستغل، لا كنت كاع ما نستغلش. خاطرش علاه؟ كنت زعما نقول ما نبغيش، كيما يقولوا بالعربيه، ما نبغيش نت influença. زعما نقول في راسي لو كان نشوف les vidéos تاع الاخرين، ما تحسيش des fois تولي influencé في هضرتك. كي بغي نقول لكم influencé soit positivement soit négativement، بصح واحد ال influence ما باش نبغيها بزاف تقدر عليك كيما هكا. تخيل مثلا صافي 10 ايام ما تخمم في sujet، زعما sujet مطرطق راه يخدم لك في راسك، ماشي sujet تاع فيديو، تاع sujet في حياتك، parce que كاع الهضره اللي نهضروها حنايا c'est هضره اللي نخمو فيها في حياتنا ونهضروها مع الناس اللي راهم مداورين بينا، ماشي غير في يوتيوب. donc يكون في حياتك راه كاين un sujet نتايا تبغي تهضر عليه، كي تبغي تهضر عليه c'est déjà جبدو عليه بواحد l'angle وكلشي. donc تبان لك انت اللي كنتي تهضر عليه عاد وخير يحوس يناقض فينا. عباك العرب عندنا هذيك العقليه تاع النقاد، تاع باطل، عندنا هذيك la culture هذيك النقاط تاع باطل. انا نقز من ال coq à l'âne كيما يقول لك les Français، من الحمار للسردوك، السردوك الحمار. Enfin راني نهضر على كل حال، ندير في فيديو صاي، هذه فيديو، هذه ماشي خدمه ولا حرفه ولا زعما راهم عاطينا شهريه عليها اللي ما يهضر برازانه ولا شي. راني نهضر صاي، اللي يتبان لي براسي راني نهضر معاكم، هذا ما كان. كلاكم مريحين هنا وراني نهضر. Donc شو كنت نقول لكم باللي هاد الهضره اللي تقولها في فيديو هبط لي، هذاك هبط لي، نحوس عليها توا. Des fois نحل كيما يقولوا اقواس، راك فاهم، نهضر كيما هكا تبان لي حي نحل قوس نهضر، بصح كي تبلع القوس تعرف وين كنت. هذا هو ال danger اللي صراتي دروك en direct، يعني زعما كما mesdames et messieurs كيما هكا، زعما سيداتي سادتي كيما يقول لك شبر الديزاد، بلعت القوس وسط روحي bloqué. زعما معليش تقعد bloqué، هضر، continue continue continue، ما تحبش كاع كيما هكا. قلت لكم des vidéos اللي شفتهم على الايامات، زعما ال début تاع الفيديو صعيب بزاف، ال début تاع الفيديو صعيب بزاف. اللي يضحكوني بزاف c'est اللي يقول لك يدير لكم كيما هكا فيديو كيبدا، هذا نسكت نبدا، قال لكم هكا مساء الخير عليكم، كي راكم دايرين غاية؟ لاباس الحمد لله، كليتو غاية اليوم؟ انا لاباس، حنا تاني شوابين، كي راهم فاهمين الهضره كيما هكا يهضروا. Donc انا قلت لكم زعما هاد الهضره تبالي تاع كاني غلط، قلت لكم يوتيوب ماشي خدمه، اللي يهضر يهضر. تبان لي زعما بلي هاد الهضره ما فيهاش valeur ajoutée كيما نقولوا حنا، ما فيهاش فايده. Donc زعما même جاتك صعيبه تبدا الفيديو في الاول، جاتك صعيبه مثلا، t'es obligé تبان لك تهضر مع الناس، t'es obligé تبدا لهم كي راكم لاباس، قولها في الكاميرا mais تهضر قولها، بصح تقطعها من بعد من تجي تفوت الفيديو في يوتيوب. هذه غير نصيحه زعما. بصح الا انت زعما داخله vraiment في المنطق تاعك هذيك اللي تسقسي الناس كي راكم غايه لاباس كلشي، ديرها معليش، ما غاديش نشعك انا كم حيا، والله لا التالي اللي نشعل غاشي، والله ما نشعل غاشي. الساعه شويه عليك تاع 6 عند واحد هندي. تاع واحد هندي، كاين وحده خضراء، وحده صفراء، وحده تشينيه، وحده حمراء، وقيله خلط بزاف les couleurs. انا على بالكم ملي كنت صغير نخلط les couleurs، ماشي نشوفهم نيشان، ما عنديش مشكل في la vue، بصح في اسماواتهم كاع les langues نخلطهم. انا بزاف كيما هكا، على بالكم العرب حنا كيما هكا. هي هل العلك فكرني العلك، يقول لك علك علك، خطره كيعيطوا له. لا، باقي الوقت نحكي لكم. لا، نحكيها، نجي يعني تمني كيما هكا، ما في فيديو في الروح.